السلام عليكم أحبتي، إن شاء الله تكونوا بألف خير. فيديو تاع اليوم يخص آلة السرفلة S40 اللي شريتها حاليا وراهي مساعدتني بزاف في العمل ديالي. يعني تعمل سرفلة جميع الأقمشة العادية والمرنة جيرسي، تعمل لا فينيسيون وتسورجي في نفس الوقت. واش نقول لكم، العمل تاعها رائع جدا، راهي مساعدتني في العمل ديالي ما شاء الله. تابعوني فقط في هذا الفيديو. كما راكم تشاهدوا البنات عندها نظام الحماية في كل ما يعني نحاول نمس يعني هذاك لو كاش بوكلور تحبس من التشغيل. وهنايا كما راكم تشاهدوا فيها 4 خيوط. هي كي جات بالخيط الابيض، ولكن هنايا كل خيط عنده لا طونسيون ديالو. دونك الخيط الاول والثاني تاع البوكلور الاسفل والعلوي، وعندنا الخيط تاع الابرتين. دونك كيما راكم تشاهدوا انا كنت بدلت لها الخيوط هذوك لي بوبين صغار. عاودت لها الخيوط بطريقه العقد. ان شاء الله كي نحب نعاود ان شاء الله نركب الخيط راني حنعمل لكم الطريقه بالتفصيل. اذا هنا درت لكم لمحه برك خفيفه على هاد الماكينه، وكل خيط عنده المسار ديالو، عنده اللون ديالو. يسوفي برك يعني هنا لازم باش تثبتي الخيوط لازم يكون كل خيط باللون ديالو. ولكن انا الطريقه اللي استعملت طريقه العقد وعملت الخيوط البيضاء. الزر هذا كما راكم تشاهدوا يتحكم منا في سرعه الاسنان اثناء السرفله. وهذا الزر يتحكم في طول غرزة السرفلة، يعني مرقم من 1 إلى 4. هذا يعزل لنا السكين ولا نشتغلوا به. يسوفي برك نضغطوا على الجهة اللي انا حابين نخدموا بها. كما ما يخفالكمش هذه الماكينة فيها سكين اللي يقطع القماش، اللي قصنا القماش. عندها كذلك دواسة، هذه جات مع الآلة، هذه هي الدواسة. كذلك عندها درج كما راكم تشاهدوا، هذا يحمل الاكسسوارات اللي جات مع الماكينه. راكم تشاهدوا عندنا الفرشات هذه باش ننظفوا بها الماكينه، وعندنا الملقط هذاك باش نركبوا الخيط. هذا المفك كما راكم تشاهدوا، وعلبه تاع الابر كما راكم تشاهدوا الخاصه بهذه الاله السرفله S40. وهنايا لو كونفيرتيسور هذا ما يخفالكمش باللي الماكينه نقدروا نعملوا بها السرفله بخيطين. وهدايا المفتاح السداسي هذا باش نغيروا به الابر. وهنا عندما نشغل الماكينه المصباح يشتعل تلقائيا، راكم تشاهدوا في الصوره. هذا البولون هذا اللي راكم تشوفوه البلاستيكي هذا يتحكم في شده ضغط الدواسه. لا طونسيون اللي عدلتها انايا باش راني نسرفل بها درتها كاع في رقم 3. وكذلك كملاحظه نوعيه القماش تلعب دور باش تريقليو لا طونسيون هنايا تاع السرفله. وفيما يخص هذا الزر كما راكم تشاهدوا يتحكم لنا في عرض السرفله، كما راكم تشوفوه قابل للتعديل. الوغ البنات واش نقول لكم، اللي حابه تشري هذه الاله السرفله حاليا انا ما لقيت حتى صعوبه فيها. عندي مشكل كي نحب نبدل الخيط فيها شويه خدمه، ولكن قلت لكم طريقه العقد انا سيتها وما شاء الله. فوالا لي انا شيتها بلا ميزون هكذا، فيها ضمان تاع حوالي 24 شهر.
واش نقول لكم البنات، جيم اي بارطاج لتعم الفائدة. نقول لكم في امان الله وحفظه، ودمتم اوفياء لقناتي.